ويد تدير دي تسوالين الزوز ذا مقران في اللون عند مثلا إذون الزين أم يلتكلت الساقلا جنون كان يشبحن أطاس ذا جدي ماريكان أقلا ذقوانك لاريزونا ذا وانك يتولي ما طاس أما ذي لا تلفزيون أما ذي لي فيلم أما قوين نظن مرة نارزة دار ذا ذي حواسن الحذاب أنفارس تاغني تاقيد يعني وكنا دنسكن شباحة لاريزونا ذي غن كيس قارنا نخدم النوفيا ثم شطوح تنسالم ونتعجب أطاس بلا العضيل أتا فيديو تاقي ذي دون كنت زرا موساني عبد الله نتد ثفرانين نوس بدي نوس الويت مورث الماريكان نكتا تسقم ذا فهمنا راه كي تسيليت ثفرانين ذا كي ماريكان نا امي كي ديتيلي لو بروسيسوس الكتورال دو ليليكسيون بريزيدونسيال ذا كي ماريكان الا قد تحسم كانك لكن ماشي كان فرنسا نا ما كني انسن الفوت نا كني قلا تستمورا وين قارنا سمدن لو فوت بوبولار راني ذا وين يكسعان التصقم ذا فيك فوتين فلاس دويني قالفحن سي تري سامبل ذا كي ماريكان استخدمنا سيستم ديفيرون le collège électoral. Le collège électoral, c'est par État, à la حساب les États. Il y a l'État à la base, américain, c'est 50 les États. Il y a l'État à la base, et c'est les électeurs, les représentants. ومن بعد رنو ناسن على حساب الغاشي، على حساب لي كونتي ديال الغاشي. الغاشي نداكلاس كان كاسهم ديال نفك لا لاسكي كسعان اكو دروس الغاشي ساعه 30 كرسيين. لا كاليفورني كسعان اكو لو بلو غران نومبر ساعه 55 كرسيين. ومن بعد يا 10 سنين يتيلي ذاك مني ميقارن سانسوس ناغ لو ريسونسمون لا بوبولاسيون تيلي لي زيتا يمدرنون تيلي لي زيتا يمسنقاسن على حساب الغاشي نداكلاس. ذا شو نرداني قال قنزار في الكوليج الكتورال الا كتحصل وين يربحن باغ اكزومبل دون ان ايتا خاص 49 51% يكورسيني مره اضروحن وين يربحنا كن دونك وقيد السيستم دو كوليج الكتورال قارن ذاكن دوبي لي زاني 80 جو بونس ثورا toujours les démocrates gagnent le vote populaire mais des fois gagnent le collège électoral des fois donc c'est un débat parce que qu'est-ce qu'on le collège électoral c'est le vote populaire mais bon c'est un autre débat تمورثنسن bon الشغل النظام تمثال تسنتي في غاد المسلاي دونك ذين يعني اللي طايقي ثورق سناكيا ذا كيدي امريكان اني دي مدانو فهمنا راه اني ودي فدن اسكو بايدن اسكو ترامب دونك الا كتحسم ذاكين نمشي الضروط ذاكيا نعم كي ديتيلي الفوت ذا كي امريكان دابيتود دوبوي دي ديسيني كي ديتيلي بار تراديسيون اني ذا لي ميديا خدم دام كيسقارن تلونسين دانيو يقربحن دون شاك ايطا دونك تلونسين هي اللي طاو بعد تجمع يسهل الحساب تجمع دار 270 كني دناكن وين يقضنا 270 ذاين سماونا نظن جامي زمان 270
سينو بعد وين يخسر انا ذي السيولي وين النظر سيني سلهنا كلشي مبروك اي بي فوالا ومن بعد درنو كرا كوسان ثلا يمكن تقارن اون انستيتيسيون تسوري سميث تينا غير دي سنين الكارد اوفيسيال ذاك واقي يربح حمدنا يربح دونك من بعد سينا تيلي اون ترانزيسيون نشهرين باسكو الفوت تيلي ديال الموا دو نوفمبر مياس الواي يختم روخان املال ناغ لا ميزون بلانش داك امريكان اوفيسيالمون يتوغال ذا سلوي تمورت امريكان لو 20 جانفيي شهرين دي تيلينا كين هي الفوت اكو واسنا راه يخشم لي فونكسيون الناس كاكي اوفيسيال تيداكني وكنا تيلي لا ترانزيسيون ذاك مكولا دوسيي تيلي لي دوسيي سونسيبل زعما ما كنت كيتدو تلوفا دونك ثورة ذاك دي امريكان حتى الفوت يربح بايدن بيان سور ومن بعد ديكاس لي ميديا غراند ذا شو واقي قلان تورا قال الحكومي قارس ذاكن ثلاث ثكاردا ومن بعد يخدم مام يروح مام الشاروعات كويس 5 ناقص حتى لي زيتا من لاريزونا من نيفادا من جورجيا بنسلفانيا اني ذا ومن بعد القانوني لا القانون ذاك امريكان مي كويس لي جوج نيوانا حنا قلنا لي زيتا ياكين الناس تورا ما يلاد ثكاردا نعم مثل لاتريش نعم لا فرود الى قد داويض لي بروف ذا الحاجه بيان سور وسعينا راه دونك اكويس نديرو حنا الشروعات لي جوجوغين ومن بعد بيان سور الا كيتقارن الوقت ثاني اذا ما يقدر الوقت ثاني وتقوض لا بروف لا اوفيسيالمون بعد يتسوال وين نظن ذا سلوي دونك زمادني اذا كان سيتي كاستيون الوقت ولكن بايدن هذه لي اوفيسيال ذا البريزيدون تمورث الامريكان او موان 4 سنين يديثدون فوالا دونك ذا نشتاقيا السلام ذاك سونسفورد شويه طوال مي سلام ذاك تفهمت فهمت شويط فوالا دونك ذا نشتاقي ذين يعنان شويه هكا كاين يظهرون ذاك تمورثاكيا الامريكان الى ديدون الزين سي لاريزونا هاثني ذورار ذي طيج ذي الشباحه كان غير سوا نشتاقي نقدر ثقارا نوفيكيا نسالم ذاك تعجبونا الطاسطاس وقبل هذا السوق كان بغي غادا وندينا ذاك الحاجه سيد الناس بارك ذا كيكوانا كي لاريزونا نقلي طاي لاريزونا نخم 3 4 مكان ذاك نفاد كيسقان تيزمرين ذاك نفاد افلوض نفاد زمور بون زمور يتواخذ مار ذا زبوج بوكو بلوس مي ذا زمور كومام الحاجه غير عجبنا الطاسطاس هكا سوا نشتاقي سلام ذاك تعجبون لاريزونا سلام ذاك تعجبون دنوفيكيا ونفكر سعاده نوفي ديث دون قيمه ذي لهنا ارتيكلت النظام